الله أكبر. حمص بساتين حي الوعر، 19/5/2013، قصف عنيف يستهدف بساتين الحي من قبل عصابات الأسد. الله أكبر.